طول عمري بحلم أحب واحد عند البحر، وما تخيلت إني لليوم حكون بدور عليه. قصتي تغيرت لما التقيت بحسن وسمعت وشوشاته بين كل الأصوات. مشينا أنا وحسن، وقال لي وين بتحبي نروح؟ قلت له على أبعد مكان، على بحر فلسطين. قلنا حلم كفلسطينية، قلنا حلم، بس هذا مش يعني مش انه خارج السياق، يعني مش انه اشي احنا الفضاء نزرع بيارة بردكان اشوف بحر يافا، اشوف هالحلم يعني بيارة بدك بيافا بيارة بردان؟ انت بتحكي جد ولا بتمزحي؟ ما فيش بيارة بردان بيافا. ولما وصلنا على فلسطين خبرني حسن عن قصته مع الغيوم يلي صلها سنين عالقانة بين البحر والسماء لأنها مخنوقة من كل الحدود.